عندنا لي لوا دو سينيل ديكارت. الوغ هاد لي لوا هادو قبل ما نديروهم وهما اللي نديرو في الاخر، نديرو واحد التذكير داكشي اللي درنا، زعما هادشي اللي درنا قبل. حيت كي ما عرفتي كي تمحى ولا شي حاجه يتمحى لك ولا شي حاجه، نديرو التذكير. ماشي يكون تذكير كبير اصلا باش نعرفو شنو درنا صافي. حيت هما ملي نجبدو لي لوا دو سنيل ديكارت عندنا واحد سيرفاس هذا سيرفاس كيجي فيه واحد الغايو، هذا غاية هاو فهمنا. هاد الغايو هذا كيوقعلو واحد غيف خاكس أو غيف خاكسيون هاكا، هذا غيف خاكسيون هذا، وحسب القوانين ديال سينان ديكارت عاوتاني كيوقعلو واحد غيف ليكس. نتسنى نديرو واحد الخط هنايا. هادشي كامل في الاخر غادي نبداو نسميو باش نعرفو شنو درنا. الوغ هاد الخط هذا كيكون قلنا عمودي. الوغ هاد الخط هذا كيكون عمودي. الوغ هاد الزاوية هادي نديرو بحال هنايا تقريبا بحال غادي تجينا تقريبا بحال هكا. الوغ هذا شنو، كل وحدة نديروها بوحدها. هذا شنو قلنا عليه؟ هذا النورمال. شنو قلنا عليه؟ غايون اما كنسميوه غايون دانسيدون ولا غايون انسيدون. غايون دانسيدونس ولا غايون انسيدون. غايون دانسيدونس ولا غايون انسيدون. غايون انسيدون. انسيدون هذا غايون غيف خاكتي. هذا غايون غيف ليشي. تفهمنا. هذه شنو كنا سميناها؟ نسميوها اي واحد اللي هي اونغل دانسيدونس، يعني ديال هذا. هذه شنو كنسميوها قلنا؟ هذه اغ حيت غايون ديال غيف ليشي. فهمنا. هذه ديال غيف خاكتين كنسميوها اي دو مثلا. تفهمنا. قبل ما يضرب هاد الغايون هذا، قبل ما يضرب فهاد البلاصة، هاد البلاصة كنسميوها سيرفاس. هاد الخط هذا سيرفاس اللي كيفرق ما بين هاد دو ميليو. مثلا هذا ان واحد، هذا عنده ان دو. ان واحد ان دو. الوغ هذا سيرفاس كيتسمى. اون فوا كيضرب فيه هاد الشعاع هذا، ملي كيضرب فيه هاد الغايون انسيدون وكيدير لنا واحد النقطة هنايا، هاد النقطة اللي كنسميوها بوان دانسيدونس. هاد البوان دانسيدونس اللي هي كنسميوها اي، كنديرو لها اي كبيرة، اي بحال هكا. هاد البوان هادي اون فوا كنديرو هاد اي هادي دانسيدونس، هذا ما كيبقاش سميتو سيرفاس، كيولي سميتو ديوبتر. الوغ ديوبتر ملي كيضرب فيه الشعاع، الا ما كانش الشعاع مضروب فهذا كنسميوه سيرفاس، واحد سيرفاس فهمتي محطوط ما مضروب فيه لا شعاع لا والو. اون فوا كيتضرب فيه كنسميوه ديوبتر. ديوبتر الا خرج منه شعاع هنا وشعاع هنا. تفهمنا. اما ملي كيكون بصفة عامة كيتسمى ديوبتر، ولكن حيت غنقراو الميغوار
الميغوار ما كيكونش هذا، كيكون واحد الانعكاس. انت عارف الميغوار ما كيكونش فيها، كيكون هذا ولكن كنديرو واحد التخيلي. المهم دابا نشوفو داكشي. من هنا كنستنتجو اول نقطة ديال ديكارت اللي كيقول فيها ان لي تخوا غايون كينتميو لهاد المجال هذا اللي كنسميوه بلان دانسيدونس. هاد البلان دانسيدونس، هاد لي تخوا غايون كينتميو له. مثلا هو ديما فيه بي، يعني 180، يعني الا دار هذا كيدور مع هذا، المهم ديما كيبقاو 180 درجة. يعني الا حسبتي هادي زائد هادي زائد هادي ديما 180 درجة. يعني لي تخوا غايون كيعطيونا هذا هو اللوا الاول، اللوا ديال ديكارت الاول. اللوا الثاني اش كيقول فيه؟ كيقولك بان اي، هاد اللوا هذا ديال غير هذا كيقول فيه بان اي كتساوي ار. هاد اللوا هذا علاش هذا بوغ لا ريفليكسيون. بوغ لا ريفليكسيون كاين اللوا الثالث اللي هو ديال ريفراكسيون. الثالث ديال ريفراكسيون اللي قريناه، اللي هو اللي قلناه قبيله، اللي هو ان واحد سينيس ديال اي واحد كتساوي ان دو سينيس ديال اي دو. الوغ هادو هما لي تخوا لوا دو ديكارت. الوغ هادو هما ماشي ديال ديكارت ولكن لي تخوا لوا دو سينيل ديكارت، يعني سينيل و ديكارت. الوغ تفهمنا. الوغ هنا كنكونو حدينا لوا دو سينيل ديكارت، ولكن كتبقى عندنا واحد اللعيبة. المهم نعطيكم واحد النقطة. انت عارف بان ان لانديس دو ريفراكسيون، هاد ان هذا لانديس دو ريفراكسيون ديما اكبر من واحد. ديما تفهمنا، ديما اكبر من واحد. فهم سالينا من هاد اللعيبة هادي. نقلبو نديرو سالينا من هاد اللعيبة. نديرو دابا نفس السياق، نديروها بالزربة حيت هي ساهلة وبنادم كي صحابو صعيبة زعما. لا ريفليكسيون توتال. لا ريفليكسيون توتال. لا ريفليكسيون توتال. شنو هي لا ريفليكسيون توتال؟ هي ان عندنا واحد البلون هكا، الوغ ضارب فيه واحد الشعاع غايون انسيدون. نديروها بالزربة الغايون انسيدون. نديرو هنا يعني ديما كيكون هذا عمودي، راه انا ما كنحسبش، تحسب انت. هذا لو نورمال. الوغ هذا شنو قلنا عليه؟ هذا اللي كيضرب فيه الغايون كنسميوه ديوتر، واللي كيفرق لنا جوج ديال لي ميليو ان ميليو دو. شنو الريفليكسيون توتال؟ الريفليكسيون توتال هو ملي كيكون عندنا ان هنا ان دو هنا ان ان، ياك؟ ملي كيكون عندنا ان دو انفيريور ا ان ان، يعني ان ان كبر، يعني لانديس هذا كبر. ملي كيكون عندنا لانديس هذا كبر شنو كتكون هنا عندنا تكون عندنا زاوية اللي هي اي ان. هناك تكون عندنا واحد ريفراكسيون، ولكن في الريفليكسيون توتال il n'y a plus de réfraction. Alors il n'y a plus de réfraction. هاد البلاصة هادي ما كتكونش خدامة، تفهمنا؟ كيوصل لهنا وكيولي هنا، الخط كيولي هنا.
وهذا. وهذا هي هذه الزاوية اي دو، وهنا كيولي عندنا هذا هو اي هو اخ، هذا هو اخ. الوغ هذه هي لا ريفليكسيون توتال. تفهمنا شنو كيكون فيها؟ كتكون فيها هاد اي، قلنا هاد اي واحد كتولي كتساوي اخ، الوغ كو اي واحد هي اللي كنسميوها اي ليميت. فهمنا هي اي ليميت. كنديرو لها كنطبقو هذا كنطبقو عليه الغولاسيون ديال سينيل ديكارت الثالثة، القانون اللي هو القانون الثالث اللي هو ان ان سينيس اي ان تيكالا ان دو سينيس اي دو. الوغ كو اي دو كتساوي هي بي على جوج، هي هادي زاوية بي على جوج، يعني ان ان سينيس ديال اي ان كتساوي هي ان دو سينيس ديال بي على جوج. الوغ شنو هنا عندنا ان ان سينيس ديال اش؟ ديال اي ليميت، حيت عندنا ليميت. ها هي هادي هي الليميت، هي هادي الليميت، ها الليميت هادي هي الليميت. فهمنا دي الليميت. الوغ كو سينيس ليميت كتساوي هنا هي ان دو سينيس ديال بي على جوج هي واحد، يعني كتبقى هادي. الوغ كو سينيس اي ليميت كتساوي لنا هي ان دو سيغ ان ان. الوغ هادي هي الغولاسيون. الوغ كو اي ليميت هنا اي ليميت كتساوي هي ارك سين ديال ان دو سيغ ان ان. الوغ هادي هي العلاقة الأخرى. كاين اللي كيقول اي ليميت كيقول لها اي ماكس، بحال بحال. تفهمنا. الوغ هنايا نكون كملنا هاد البارتي هادي ديال لي لوا دو سينيل ديكارت و لا ريفليكسيون توتال. اللي بغا الاكزارسيس دي زيكزارسيس فهاد لا بارتي هادي كامله وفهادشي اللي فات كامل، غيمشي للسيت، لو ليا راه لتحت، غيمشي يدخل الاس ام سي يورك عليها، ولا لافاك تكون مكتوبه الفوق يورك على اس ام سي، يدخل لوبتيك يلقى لوبتيك جيومتريك، يدخل لها دير اكزارسيس يطلع لك الاكزارسيس. تفهمنا. بالنسبه اللي جاي نديرو الميغوار والديوبتر بلون